تصوير احبكم. ديناكم فيديو جديد عن شخص اسمه بايكر ملقب خشب دوت كوم. خلونا نخلطه شوي يا جماعة. هاي نورس طلعت مع وائل يومين وصلتوها 200,000. لا طلعنا بخادنا ما وصلتونا مليون ألف. يعني هسه الا نطلع طيبة قلبنا، ما ضل غير هي. ديروا بالكم الا الشرف عندنا بالقناة، الشرف الا الشرف. ديروا بالكم. بدي افضح عرضكم بطعم على مستقبلكم. ها يا جماعة الحلال اللي بده يشترك بالقناة لا تدخل اليوم تدعي له. اذا هلا امي دعتك يعني الله غضب عليك. يا جماعة بتعرفوا دعوات الامهات. يا جماعة امي قبل الزلزال بيوم قالت الله يطول بعمر البشرية، دي زلزال قص نص البشرية. امي دعت لي انجح بالسابع، لا هلا ما نجحت بالسابع، صار لي 7 سنين. يا جماعة امي ضيعت لي الحرمة كانت حملة ان شاء الله تولد بخير وسلامه، الحرمة صار لها 3 اشهر لا هلا ما ولدت. يا جماعة اول مرة اشوف حرمه تولد لسنه، بضل حبلانه سنة. يا جماعة تحت العنف والتهديدات والضرب اتضح معنا انه الدعوات صحيحه، اتضح معنا انه دعوات امي ولا صحيحه ولا خائب ولا بتخيب. امي انا دعت لي بالسابع، صحيح ما نجحت 6 7 سنين بس ما انجح الا ما انجح، انا دعت لي امي. يا جماعة هذا الفيديو لازم يكون نازل من اسبوعين، بس الحاج الوالدة ضربتني بابوج من بعد 3 كيلومتر، ضربتني اياها على راسي، ايتشد يا زلمة تقول قناصه حرارية ثلاثية الابعاد، ضربتني فيها على راسي حسيت حالي بوز عزرائيل. الناس اللي عم تسال ليش ما صورنا بالاستوديو، يا جماعة الحاج الوالدة شدت حلب على الاستوديو كسرته. خالد يا جماعة الاستوديو قلب عزة يا جماعة، بس ما ضل 3 ايام، ضل ساعة. المهم ما علينا، خلينا نروح لا خلص خشم دوت كوم. يا جماعة رح احط لكم فيديو لخشم دوت كوم، شوفوه اعطيني رايكم. سنتين او ثلاث انه انا بشوف الشخص اللي بيستغل زوجته وبحلبها او خطيبته عشان مشاهداته الارقام، هذا شخص عديم شرف، ولا زلت عند رايي. بس اتوقع انك بعد ما سمعتني هسه لهون تحضروه للاخر، هو اصلا مش طويل. طيب يا جماعة، زي ما بعضكم بيعرف انا خطبت قبل فترة صغيرة، وكثير ناس طلعوا انتقدوني سواء بفيديوهات او بتعليقات او بوستات او باي شيء، ابو هيكل انت عديم شرف. اكثر تعليقات كنت اشوفها اخر فترة برا حسابات. طيب ابو هيكل ليش قلت عديم شرف؟ لانك انت بفيديو من الفيديوهات حكيت اللي بيطلع مرته مع ال social media بكون عديم شرف، وانت يا ابو هيكل طلعت مرتك، صح؟ يعني هيك انت عديم يا جماعة قهرني بالفيديو انه معند على نفس الراي، يعني طالع مرته عديم شرف. فضح معند. يا جماعة مطلع فيديو بدو شو مطلع فيديو؟ شو اكفر كفر هسه ما نعطي ناخذ نعطي. يا جماعة فوق ما مطلع مرته بدون حجاب وش عم يقول يلي طالع مرته قليل الشرف، يعني هو عم يثبت للعالم انه قليل شرف. يعني هو عم يقول يا جماعة انا قليل شرف، يلي ما نعرفان يقول ها انا قليل شرف. شو لك ولساته بعيد عن الراي. هل ممكن لما تخطب تعمل خطبتك عامة وتصورها زي باقي المشاهير؟ اه طبعا راح اعمل هيك، وراح نعمل قناة انا ومرتي ونعمل تحدي الاندومي الحار، ولازم لازم هيك اوري مرتي لملايين الناس، اكيد شيء طبيعي. ولما نعمل حفلة الخطبة راح اجيب مرتي البسها فستان واخليها ترقص مع اصحابي، او اقول لكم ليش ما نتشاركها انا واصحابي، هم احد ثلاثاء خميس وانا اربعاء وسبت، ممكن نعمل عليها تخفيضات مثلا، احصل عليها ليلة وخذ الثانية مجانا. احا انت صاحي، اكيد اللي سال هذا السؤال اللي متابعني نص ساعة، لان لو حد بيعرفني اكيد ما راح يساله، ولكم انا يمكن اخطب. ابو هيك هذا الشيء المستحيل صار. يعني بس ما تكون خاف يكون مثل بالفيديو تشارك انت واصحابك على حفلة ثلاثاء وخميس، اذا عم تشارك انت واصحابك اعتبرنا اصحابك واعطينا كل واحد دور زكاتك، هو لا حد هو لا حد وانا الخميس. دورة شو اليوتيوب بعد لديكم لا خوف عليكم والسلام عليكم.